طيب يبقى اذا احنا عملنا ناتنج بسيرفر عادي، عملنا انيبل للناتنج سيرفيس او الناتنج بروتوكول عليه من غير وجود الايزا، صح؟ طيب ان كيس بقى ان احنا عندنا ايزا سيرفر في النتورك، لو سطبنا ايزا، احنا قلنا الايزا اول حرف من كلمه ايزا انترنت. انترنت معناها ان الايزا بتطلعك انترنت، استحاله طبعا هتطلعك انترنت الا لو كان عليها السوفت وير او البروتوكول اللي اسمه النات. هبص تلاقي ان الايزا نفس الكونسبت بالظبط، عندها انترفيس واخد ريال طالع انترنت، وانترفيس تاني المفترض ان هو باصص فين؟ ها؟ ناحيه اللان، صح كده؟ طيب الايزا بقى السوفت وير اللي اسمه نات اللي عليها، هل نوعه ستاتيك ولا دايناميك ولا باتنج؟ بات. نوعه ايه؟ بات. يبقى الايزا بتعمل ناتنج عن طريق النوع اللي اسمه بات. البات ده هو هل يلزم انك انت تكونفيجر الايزا ان هي تعمله ولا هو موجود باي ديفولت؟ الايزا فيها بيلت ان باتنج. فيها ايه؟ بيلت ان باتنج. يعني وانس ان الايزا نزلت اخدت ريال اي بي بص على لان، الايزا تقدر تعمل باتنج من غير ما تعمل له اي كونفيجريشن. مفهوم ولا مش مفهوم؟ صعب الكلام؟ حلو. يبقى دي اول حاجه الايزا بتعملها اللي هي ايه؟ انترنت. الحاجه الثانيه بقى احنا قلنا السكيورتي. سكيورتي معناها حمايه، صح؟ صعب الايزا تطلعك انترنت من غير ما توفر لك حمايه على هذه البابليك نتورك، صح؟ فاذا الايزا بتاكت از فاير وول. بتاكت از فاير وول. مفهوم؟ طيب بمعنى ايه؟ بمعنى ان الايزا لما بتنزل وضعها بيكون بالشكل ده. ادي الايزا، ركز معايا، انترنت لان. عندي شبكه داخليه، عندي الايزا سيرفر، عندي شبكه خارجيه اللي هي الانترنت، وعندي يوزرز قاعدين في البيت عايزين يكونكتوا ريموتلي عن طريق الايه؟ الفي بي ان. مفهوم كده؟ فبتبدا الايزا باي ديفولت تعرف 5 نتوركس. تعرف ايه؟ 5 نتوركس، ماشي؟ النتورك الاولانيه هي الانترنال نتورك واسمها على الايزا انترنال. النتورك الثانيه الاكسترنال نتورك اللي هي الانترنت. معايا؟ النتورك الثالثه اسمها اللوكال هوست اللي هي الايزا سيرفر نفسه. ايزا سيرفر نفسه بيعتبر نفسه نتورك. مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ رقم 4 الفي بي ان كلاينتس، الناس اللي عايزه تخش علينا من بره. رقم 5 حاجه اسمها في بي ان كوارانتاين. ايه الفي بي ان كوارانتاين دي بقى؟ الناس اللي هيخشوا علينا من بره دول مش ممكن يجوا ببلاوي، يجوا بفيروس ويجوا بورمز ويجوا ببلاوي زرقاء، لا احنا هنحجزهم الاول ونتشيك على الويندوز ابديت، نتشيك على الانتي فيروس، نتشيك على مش عارف ايه، ولو نضاف ندخلهم. فطول ما هم محجوزين اسمهم في بي ان كوارانتاين، فدول يعتبروا نتورك مستقله بذاتها. وانس ان هم دخلوا بقوا في بي ان كلاينتس. مفهوم ولا مش مفهوم؟ كلام جميل. يبقى كم نتورك الايزا بتبدا تتعامل معاها؟ 5 نتوركس. كام؟ 5 نتوركس. طيب الكونسبت بقى بتاع اي فاير وول خلقه ربنا، بص بقى، deny any a request from any user
with any traffic in any time معايا كده between all between all يعني ايه؟ ها؟ يعني from any to any. يعني ايه بقى؟ ها؟ deny any request يعني نفض لأي request جاي من أي يوزر شايل أي ترافيك في أي وقت. طب منين لمنين يعني؟ between all يعني من أي نتورك من دول لأي نتورك من دول. مفهوم ولا مش مفهوم؟ معايا كده؟ فإذا الأيزا لما حضرتك بتعمل لها انستليشن الديفولت بتاعها إن مفيش حد من جوه هيقدر يطلع بره على الإنترنت، ومفيش حد من الإنترنت هيقدر يدخل جوه لسيرفر معين. مفهوم ولا مش مفهوم؟ معايا كده؟ فلابد ان حضرتك بقى تكريت حاجه اسمها فاير وول بوليسي. لابد ان حضرتك تكريت ايه؟ حاجه اسمها فاير وول بوليسي. الفاير وول بوليسي دي بتاعه الايزا متقسمه لثلاث اشكال. فاير وول بوليسي متقسمه لثلاث اشكال. الشكل الاولاني بيسموه اكسس رول. اكسس رول. الشكل الثاني معايا كده بيسموه بابلش رول. الشكل الثالث بيسموه سيستم بوليسي. معايا؟ امتى اكريت اكسس رول؟ اكريت اكسس رول لما اكون عايز اسمح بترافيك معين ان هو يعدي من نتورك لنتورك تانية. امتى اكريت بابلش رول؟ لما اكون عايز اسمح للاكسترنال يوزر اللي هم موجودين على الانترنت ان هم ياكسسوا ابلكيشن معينه موجوده في الانترنال نتورك او في الدي ام زي نتورك. هنعرف يعني ايه انترنال نتورك ويعني ايه دي ام زي. امتى اكريت سيستم بوليسي؟ لما اكون عايز اسمح لحد معين انه يكلم الايزا نفسها اللي هو اللوكال هوست بترافيك معين. مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ واضح الكلام؟ نقولها تاني. امتى اكريت اكسس رول؟ لما اكون عايز اسمح لنتورك معينه تكلم نتورك معينه بترافيك معين. امتى اكريت بابلش رول؟ لما اكون عايز اسمح للاكسترنال يوزرز ان هم ياكسسوا ابلكيشن معينه موجوده انترنالي. امتى اكريت سيستم بوليسي؟ ها؟ لما اكون عايز نتورك معينه او حد معين يكلم اللوكال هوست نفسه بترافيك معينه. هتلاقي باي ديفولت في اكسس رول متكريته اللي هي بتديناي اني ريكوست باني ترافيك اللي احنا اتكلمنا فيه. وهتلاقي ان مفيش ولا بابلش رول متكريته. وهتلاقي ان في 32 هم 30 ولو نزلت الانتربرايز هيبقوا 32. نقول 32 سيستم بوليسي موجودين از تمبلت. موجودين از تمبلت يعني ايه؟ موجودين باي ديفولت. يعني يمكن انك انت تكستمايز في واحده فيهم. يعني هتلاقي باي ديفولت ان في بوليسي مثلا من السيستم بوليسي بتسمح لناس معينه حضرتك هتحددهم ان هم يعملوا ريموت ديسكتوب على الايزا. ده الكونسبت بتاع الايه؟ الفاير وول اللي الايزا بتعمله. الحاجه الثالثه اللي الايزا بتعملها موضوع الاكسلريشن. اكسلريشن معناها ايه؟ معناها زياده سرعه. صح؟ ازاي الايزا تخلي اليوزر ياكسس بشكل اسرع؟ ان هي تعمل له كاشنج. ان هي تعمل له ايه؟ كاشنج. الكاشنج ده هو فيه منه نوعين. في حاجه اسمها فورورد كاش وحاجه اسمها ريفيرس
كاش. الفورورد كاش ده معناه ايه؟ ان الايزا هتكيش الريكوستس اللي طالعه لبره. الريفرس كاش الايزا هتكيش الريكوستس اللي داخله لجوه. ازاي؟ لو انا عندي الايزا سيرفر ده وعندي هنا انترنت وليكن ده السيرفر بتاع ياهو، وجي يوزر معين من جوه طلب مني ياهو، الايزا عن طريق الباتنج هتطلع تجيب له ياهو. قبل ما ترجع له الريسبونس بتاع ياهو هي هتحط ياهو في اليو ار ال كاش فولدر عندها، فولدر اسمه اليو ار ال كاش، ولازم الفولدر ده يكون موجود على NTFS partition. مفهوم كده؟ علشان لو another request جاي من الانترنال نتورك طالب ياهو، الايزا ترد من الكاش اسرع ما تروح تجيبه من بره. مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ فكده الراجل التاني ده هو الريكوست التاني اليوزر هيحس ببرفورمانس عالي. ليه؟ هيلاقي صفحه ياهو ظهرت فجاه كده ايه؟ بسرعه. فده طبعا يديك برفورمانس اعلى بالنسبه للكلاينت. انما نتيجه ان الصفحه بتاعت ياهو بيحصل لها ابديتد بشكل مستمر لازم تكسباير جوه الكاش. يعني مش معقول هفضل طول عمري ارد من صفحه الياهو اللي موجوده عندي في الكاش. ما هو وارد جدا ان الصفحه دي تتغير بره. فاي صفحه بتقعد في الكاشنج بيبقى ليها حاجه اسمها تايم تو ليف. يعني قد ايه تقعد في الكاشنج وبعد كده يحصل لها اكسباير. التايم تو ليف دهوت ممكن جدا يكون محدد في صفحه الويب نفسها، او ممكن اخلي الايزا تحط تايم تو ليف من عندها يوفر رايد التايم تو ليف اللي موجود في الصفحه نفسها زي ما نشوف. مفهوم ولا مش مفهوم؟ اليو ار ال كاش فولدر دهوت مساحته بقى بتبقى قد ايه؟ ببداه ب 100 وبزود نص ميجا بير كلاينت. ده ريكومندد من مايكروسوفت. يعني سي مثلا ان انا عندي 200 يوزر يبقى ايه؟ هيبقى 100 زائد نص مضروبه في 200، يعني 100 زائد 100 صح كده؟ يبقى ايه؟ 200 ميجا بايت. فده الايه؟ دي الحسبه ريكومندد من مايكروسوفت. لازم يكون موجود على NTFS partition وحجمه نفسه لازم تحسبه بالشكل ده. مفهوم كده؟ ده بالنسبه للايه؟ للفورورد كاشنج. بالنسبه بقى للريفرس كاش ادي الايزا وادي اليو ار ال فولدر وادي الانترنت وادي الانترنال نتورك. من ضمن الناس اللي موجودين انترنالي في ويب سيرفر، اكسترنال يوزرز بيحتاجوا ان هم ياكسسوه. لما تيجي حضرتك بقى زي ما هنشوف مع بعض واحنا بنشرح الببلشنج، لما تيجي حضرتك تريجستر النيم بتاعك بره في الدي ان اس بتاع السيرفيس بروفايدر، هتريجستر اليو ار ال بتاعك او صفحه الويب بتاعتك بالريال اي بي بتاع الايزا. فيقوم اي حد عايز يوصل للويب سيرفر اللي موجود جوه انترنالي، الدي ان اس بتاع السيرفيس بروفايدر هيريزولف للريال اي بي بتاع الايزا، فالريكوست هيجي لمين؟ للايزا. فتقوم بقى على الايزا مكريت حاجه اسمها ببلشنج رول. اولا هتكريت حاجه اسمها ليسنر، هتحط سماعه على الاكسترنال انترفيس بتاع الايزا تقول لها ايه؟ اسمعي للاتش تي تي بي ريكويستس اللي جايه لك من بره. ماشي؟ واوعي تعملي لها ديسكارد. امال هتعملي ايه؟ حولي الريكويستس دي على الانترنال سيرفر اللي الادرس بتاعه كذا. معايا كده؟ اللي انا بقوله ده بقى بيسموه ببلشنج رول. بيسموه ايه؟ ببلشنج رول. انك انت خليت انترنال ويب سيرفر يظهر بالريال اي بي بتاع الفاير وول بتاعك، والفاير وول لما يجي له ريكوست يري دايركت على الويب سيرفر الانترنال. ده فور سكيورتي طبعا. مش معقول اهدي الويب سيرفر بتاعي ريال اي بي، مش معقول اهدي الاكستشينج ريال اي بي، مش معقول اهدي الشير بوينت سيرفر ريال اي بي. ريال اي بي مش معقول. طيب زي ما الايزا كانت بتعمل كاشنج للريكوستس اللي مطلوبه من بره، هتكيش الريكوستس اللي مطلوبه من جوه. يعني ايه؟ يعني اليوزر ده لما يجي يطلب الويب سيرفر الانترنال من الايزا، الايزا هتدخل تجيبه صح؟ وتحطه برضو عندها في اليو ار ال كاش اللي برضو موجود على NTFS partition. ليه؟
علشان لو another external user طلب نفس الويب سايت هترد على طول من الكاشنج، فده بيسموه ريفيرس كاش. مفهوم كده؟ الكاشنج باي ديفولت ديسيبلد على الايزا، سواء كان في ايزا 2004 او ايزا 2006. الكاشنج كان بيبقى انيبلد باي ديفولت على ايزا 2000 لو انت بتسطب الايزا قلت له انا عايزها تنزل في الكاشنج مود. ايزا 2000 كان فيه 3 مودز، فاير وول مود يعني الايزا تشتغل از فاير وول بس ما تكيش، كاشنج مود يعني الايزا تكيش بس تشتغل از بروكسي انما ما توفرليش حمايه، انتجريشن مود تشتغل فاير وول وكاشنج مع بعض. ده ايزا 2000. ايزا 2004 وايزا 2006 وانت بتسطبها هو ما بيسالكش انت عايز تشغل الايزا في انهي مود، هو باي ديفولت بينزلها از فاير وول مود والكاشنج بيبقى ديسيبل، وانت بقى لو عايز بعد كده تانيبل الكاش بيكون من جوه. يبقى اذا بقى لو انت قاعد على القهوه واحد صاحبك بيسالك انا سمعت عن برودكت اسمه ايزا، تعرف ده بيعمل ايه؟ هتقول له ايه؟ بيعمل 3 حاجات: يطلع الناس انترنت بالبات، يوفر لهم حمايه على هذه البابليك نتورك، يخليهم ياكسسوا الويب سايتس بشكل اسرع. صعب الكلام؟ انترنت، سكيورتي اند اكسلريشن. الايزا في منها 2 اديشن، في حاجه اسمها ستاندرد اديشن وفي حاجه اسمها انتربرايز اديشن. الستاندرد اديشن ده انا بحتاجه لما تكون الانفايرمنت بتاعتي مش هتحتوي غير على ايزا سيرفر واحد بس. غير على ايه؟ ايزا سيرفر واحد بس. ماشي؟ فمش محتاج ان انا انستول الانتربرايز اديشن. اما لو كان عندي في الانفايرمنت بتاعتي مور ذان 1 ايزا سيرفر، انفايرمنت كبيره فيها 3 4 5 ايزا سيرفرز، يبقى بنزلهم في الانتربرايز اديشن علشان اقدر اعمل لهم مانج في نفس واحد من خلال حاجه اسمها اري. من خلال حاجه اسمها ايه؟ اري. احنا ان شاء الله باذن الله طول الكورس شغالين ستاندرد اديشن، وفي الاخر خالص هنتعلم ازاي ننستول الايزا الانتربرايز اديشن وازاي نقدر نكونفيجر اري. مفهوم ولا مش مفهوم؟ طيب الريكويرمنت بتاعت الايزا بقى كهاردوير، الايزا بالذات من الافضل انك انت تكون ساخي معاها، يعني ما تمسكش ايدك. يعني لو تقدر تجيب سيرفر محترم بقدر الامكان ما تسترخص، بروسيسور ابن ناس، رامه بنت حلال، هارد ديسك يكون برضو كويس علشان خاطر موضوع الكاشنج. مفهوم كده؟ وتبدا تانستول ايزا. هي مش محتاجه سوفت وير ريكويرمنتس معينه غير ايه؟ ويندوز سيرفر 2000 او 2003، تمام؟ ومحتاجه طبعا حضرتك ان انت ايه؟ يكون عندك انت اف اس بارتيشن لو انت عايز تعمل كاشنج. مفهوم كده؟ ايه؟ ايه؟ لا، ما لازم اليو ار ال فولدر كاشنج دهوت يكون موجود على انت اف اس بارتيشن. مفهوم كده؟ طيب لما نيجي بقى ننستول ايزا، الريكويرمنت بتاع السيرفر كهاردوير زي ما اتفقنا هاردوير محترم، وتخلي بالك ان يكون عندك كارتين نتورك. الحاله الاولانيه دي هنحتاج كارتين نتورك بس، بعد كده ممكن نزودهم ل3 وهنعرف ليه. مفهوم كده؟ في ناس بتنزل الايزا بكارت نتورك واحد، ينفع برضه السيناريو ده موجود في مايكروسوفت، بس انا بالنسبه لي نوت ريكومندد. ماشي؟ انا عايز ايزا بكارتين نتورك، نفس الكونسيبت بتاع النت سيرفر، كارت انترنال باصص ناحيه اللان وكارت اكسترنال شايف الانترنت، والايزا بتبات. مفهوم كده؟ طيب